وقدرنا إن إحنا نمسح تاون هول 12، خدنا 33 كاس مرة واحدة وكمية موارد محترمة. دوس العودة للصفحة الرئيسية. السلام عليكم ورحمة الله، معاكم زين المصري من قناة مصراوي جيمنج. النهاردة معانا فيديو جديد عن الطريق لتاون 11 ماكس، وزي ما انتم شايفين أنا كل حاجة عندي بقت في القرية ماكس الماكس ما عدا حاجة واحدة بس، اللي هو 60 حبة سور. ففيديو النهاردة هل أقدر إن أنا أرقي 60 حبة سور مرة واحدة؟ تعالوا نشوف كده في الفيديو. قبل ما نكمل الفيديو ما تنساش انك تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتكتب لي كومنت صغير تقول لي هل تتوقع ان انا هقدر ارقي 60 حبه في فيديو واحد ولا لا. الاول كده خلينا بس نبتدي وننظف القريه بتاعتنا. طيب وبعد ما خلصنا تنظيف القريه تعالوا نجمع الاسوار كلها ونحاول ان احنا نرقيها. ودينا اهو زي ما انتم شايفين جبنا التصميم ده علشان نقدر نرقي بكل سهولة. زي ما انتم شايفين كل اللي معانا هنا 10 مليون كاملين، ومعانا هنا حوالي 10 مليون برضو. تعالوا نرقي بيهم كده على طول. أول حاجة نبتدي مثلا نبتدي بالذهب دي، ماشي ولا أقول لكم؟ ماشي، ده أول حباية، وادي التانية، وادي تالت حباية، وادي رابع حباية، وادي خامس حباية. طيب نرجع دي زي ما كانت. بدل الشلل ده بقى ايه، تعالوا ناخد ده كله مرة واحدة. 5 مليون، تمام اوي كده، وصلنا اهو للصفر. تعالوا ناخد دول كده بقى باستخدام الاكسير. ادي اول 5 مليون. اول حاجة تعالوا نجمع الموارد دي ونجمع الموارد دي، نجمع دول كمان بالمرة عشان يبقى لنا شوية موارد قليلين. هندوس هنا اختيار كل 5 مليون. طيب كده يبقى لنا قد ايه؟ 40 حبة سور. يا ترى هنرقمهم ازاي؟ تعالوا نخش هنا كده على الجوائز اللي هنا ونشوف ايه الموارد اللي عندنا. في هنا 2 مليون، تمام، وفي هنا 2 مليون من الذهب كمان، تمام. في حاجة تاني؟ ما اظنش. في كله دارك، تمام. ممكن نخرج كده ونجيب دول كمان نرقي حبايتين. ادي واحد، اتنين، وادي نرقي بالجولد اللي معانا حباية التانية. خلينا الاول طيب بالجيش اللي معانا نروح نهجم هجمتين كده قبل ما نكمل. طبعا احنا فاضل لنا اهو 36 حبة سور، فقبل ما نكمل تعالوا نهجم هجمتين نجيب شوية موارد. اول حاجة بس نطلب الدعم في التصميم ده. ادي القلعين، ندوس تعزيز 5000، نلاقي خصم مناسب نهجم عليه وارجع لكم على طول. طيب يا شباب ادي الخصم اللي احنا هنهجم عليه، واحلى حاجة عنده كمية موارد او ذهب محترمة والاكسير بتاعه بايظ، ان شاء الله نقدر نمسحه. طيب هنهجم من اي ناحية؟ ممكن نهجم من ناحية، فاحنا نزل واحد اتنين واحد، ماشي كده نزلوا. مش عارف ليه ما نزلوش من الاول، تمام. وهننزل الجنود وهنبتدي نفتح الاسوار كده، وهنحط واحد سكريتونات هنا كده، ونحط الملكه. والملك انا ما حطيتش الاله لسه. ونحط الامر في الوضعيه الارضيه طبعا مع الجنود، وانا شكلي حطيته ارضي الحمد لله. طيب كده الاله هتفتح لهم في السور بكل سهوله. كل اللي احنا عملناه ان احنا نرمي واحده هنا كده عشان الدنيا دي، تمام تمام. وممكن نرمي، ماشي. الملكة مشكلة خطر هنا، ماشي مفيش أي مشكلة. ممكن نقوم جايين نرمي واحدة غضب هنا مع خاصية الآمر عشان الملكة، عشان الآلة تكمل في فتح الجدران. تمام أوي، لسه بدري، الجنود بتاعتنا عايشة، لسه معانا كمية تعويذات محترمة، وإن شاء الله نقدر نمسح التصميم. والآلة الحمد لله فتحت لنا التصميم على مصراعي. نحط هنا واحدة غضب مع واحدة هيل كده عشان الجنود تفضل بصحتها. زي ما انت شايف لسه فاضل لي دقيقة 58 ثانية ولسه معايا كمية جنود محترمة، تمام، ماشي. لسه الامر بصحته، الملكه بتاعتي بصحتها، فنص صحتها، والملك تمام قوي قوي، كميه جنود محترمه. طب بص، هنرمي دي هنا كده ونسيب التعويذتين دول طبعا ايه عشان نوفر من اوسمه الغارات شويه، مع اني مش محتاجهم في حاجه. طيب ممكن بقى ايه نستعمل خاصيه الملكه عشان برضو نخلص، ونستعمل خاصيه الملك طبعا برضو مش هنخسر اي حاجه خالص. وبكده اول هجمه معانا الحمد لله خلصت مسح بكميه موارد محترمه، والدنيا معانا تمام. ماشي 17 كوسة عشان المدفعية كانت فاصلة، والإنفيرنو المفرد كان فاصل برضه. طيب مجهزين جيش كمان، ندوس تعزيز، نطلب الدعم، ندور على خصم مناسب نهجم عليه وارجع لكم أول ما نلاقي خصم مناسب. طيب يا شباب بصوا على الخصم ده، تاون هول 12. تعالوا نشوف ممكن نعمل قصاده ايه وزي ما تيجي معانا الهجمه دي. بس يا جدعان ما تدققوش قوي فيها يعني. فاحنا اول حاجه طبعا هنقوم جايين نازلين بواحده هنا كده سكيلتونات، هننزل واحد اتنين تلاته، وهننزل بالاله قذفه الجذوع، وننزل بالويتش اللي معانا كلها كده، ونفجر السور كده يمين شمال. واول ما الاله تفتح لنا السور ننزل بواحده هنا، طيب، وننزل بالملك والملكه الامر في الوضعيه الارضيه. واحده غضب كده قدام شويه هنا كده، تمام. وبعد كده على طول خاصيه الامر الجميل في احسن وقت ممكن.
تمام. تدوس هنا أول ما تخش منتصف التصميم، ممكن ترمي واحدة هنا برضو وتجمد هنا كده بسرعة، واحدة سكيليدونات هنا كده عشان الدنيا دي الآلة اتفعلت. ماشي، واحدة غضب برضو، أنا مش شايف اللي بيحصل في منتصف التصميم. ايه ده ايه ده، قدرت إن أنا آخد الآلة التاون. تمام، الجيش داخل منتصف التصميم، ممكن نحط لهم واحدة هنا هيل تاني عشان نهيل الجيش بتاعنا من غير ما يموت. لسه فاضل لي انا خدت 53% بس من الجيش، مش معايا خاصية الملك، خسرتها معايا بس خاصية الملكة. زي ما انت شايف الجنود بتاعتي كلها راحت، بس قدرت ان انا اخد موارد كويسة جدا من الهجمة دي، وخدت 62% لحد دلوقتي، ولسه الجنود بتاعتي مكملة، وان شاء الله هقدر اخد نسبة كويسة. طيب زي ما انت شايف الجيش بتاعي لسه مكمل معايا، كمية ويتش محترمة لسه. التاون هول 12 قدرت ان انا اجيب قصاده حوالي 74%، ولسه مكمل. تفتكر هجيب مثلا سكة كام في المية كده قبل ما الهجمة دي تخلص؟ تفتكروا هقدر امسح يا جدعان؟ فاضل لسه 31 ثانية، قدامي كام دفاع. ماشي، الملكة خدت برج الساحر، يا ترى تقدر تاخد المدفع ده؟ لسه معايا كمية ويتش، ما بقاليش أي حاجة خالص غير البرج ده، وإن شاء الله هقدر إن أنا أقضي عليه. ماشي، وقدرنا إن إحنا نمسح تاون هول 12، خدنا 33 كاس مرة واحدة وكمية موارد محترمة. دوس العودة للصفحة الرئيسية، وادي خدنا مكافأة النجوم. تمام، هنيجي هنا بقى زي ما انت شايف لسه فاضلنا كام حبة سور، 36. ماشي، نلم الموارد هنا وهنا. تمام، وبعد كده نرقي حبيتين سور، ادي واحد، ونرقي التانية على طول تاني حبة سور. تمام، وزي ما انت شايف كده الموارد اللي معانا يعتبر خلصت، فبس لسه هنكمل يعني. معانا أسوار، معانا خاتم أسوار، فاحنا ممكن ندوس كده استخدم 4 خواتم من السور. ماشي، دوس كده 5 خواتم السور. تمام، وكده ترقية معانا 5 خواتم تانيين. يا ترى هنقدر نكمل؟ معانا لسه تاني، طب كويس قوي. ماشي كده الخواتم اللي معانا خلصت، ويبقى لنا 15 حبة سور. بس انا مش هتنازل، ان شاء الله هنرقيهم. تعالوا كده نخش هنا كده على مباريات القبيلة. زي ما انتم شايفين فاضل لنا 15 حبة سور، فاحنا ممكن نرقيهم ازاي؟ طيب هناخد 20 جوهرة من هنا، وناخد من هنا ممكن الموارد، وناخد هنا الخواتم، وناخد مفيش فلوس. طيب ممكن نخرج تاني، نخش على الخزينة. طبعا أنا نسيت الحوار ده، فيها كمية موارد محترمة ممكن نسحبها، وندوس ترقية مثلا، نرقي هيرقوا 5 حبات سور تقريبا أو 4. ماشي، أدي أول واحدة، دي التانية. ماشي، نرقي بالذهب بقى، دي أول واحدة، وادي التاني ترقية. تمام، نخش تاني هنا النتائج زي ما انتم شايفين. اتفتح معانا، ممكن ناخد معانا، ناخد ده طبعا. تمام، ناخد ايه تاني؟ ناخد خواتم، وناخد كتاب البناء ده. تمام، وندوس تحصيل المكافآت. زي ما انت شايف بقى معانا، نخش على الخزينة تاني، نسحب الموارد اللي موجودة جواها، ونكمل ترقية السور اللي معانا. ندوس ترقية باستخدام 1 مليون. ماشي، بقى معانا 3 مليون. ندوس ترقية، ترقية، ترقية. وزي ما انت شايف قدرنا ان احنا نرقي جزء كبير جدا، ولسه معانا مليون طيب ذهب. فاحنا هنرقي ده. بقى لي كام حباية؟ بقى لي 6 حبايات من السور. ماشي، ممكن نرقيهم بايه؟ طيب احنا هنخش هنا على العناصر السحر، هننزل تحت نستعمل التميمة دي. انا كده كده ما في واحدة اخدها دلوقتي، مش بيع، استخدام. ماشي، استخدام. ماشي، هنضيف كمية الاكسير اللي معانا. زي ما انت شايف 6 حبات ب6 مليون. دوس ترقية، اختيار كله، ترقية. وبكده قدرت ان انا اوصل السور كله للماكس، وما بقاليش غير التاون هول بس. نخش هنا تاني زي ما انتم شايفين الجائزة الإضافية، هناخد تميمة الإكسير، وندوس مطالبة بالجائزة، وبكده نبقى خدنا الجوائز بتاعتنا، وقدرنا إن احنا نراقي السور كله. طبعا تعالوا نعمل آخر حاجة معانا النهاردة، واللي هي المعمل. تعالوا ندوس بحث ونرقي المنيون للمستوى الماكس، وبكده يبقى لنا التاون هول 11 نرقيه للمستوى 12 زي ما انتم شايفين. وبكده يكون فيديو النهارده خلص، اتمنى ان هو يعجبكم، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.